تزيدوا حطوا لنا وحده double face. مساؤكم سعادة، مساؤكم تفاؤل، مساؤكم حب من محل جلال Lifestyle، المركز التجاري الريتاج مول قسنطينة، دائما بالجديد. هذاك l'ensemble 380 الف والفيستا 480، هذاك 580. j'aime j'aime partagez باش تشوفوا الجديد اللي راهو عندنا في المحل هذا المساء. هذيك 360 الف، قول له هيه زارا. سعيد حكم عليها 360. les modèles اللي راكم تشوفوا فيهم كلهم جدد، احسن الموديلات في الموضة، محل جلال Lifestyle. شوفوا هذا الموديل، اناقة، جمال، top classe. هذا الموديل ان شاء الله بعد السهرة ان شاء الله راح نخليكم تشوفوه على العارضة سوزي، تشوفوا كيفاش جاها style، جا هايل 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 على الاخر. فيما يخص الزبائن اللي سقسيو فينا قبل ما ندخل للمحل، اللي سقسيو فيا على الكاشمير، الكاشمير راه مازال موجود، مازال العدد موجود، الجماله موجود، ال détail موجود، كل شيء موجود، انتم اللي غير موجودين. مرحبا بكم جميعا. قلت لكم جملة détail عندنا، خليت لكم الارقام تاع المجموعة اللي متكفله بالجملة، وخليت لكم كذلك الارقام تاع المجموعة اللي متكفله بالتوصيل. donc محل جلال Lifestyle تقول لكم دائما روح روح ماذا معليش فوتي. محل جلال Lifestyle دائما في استقبال كل الزبائن، كل عشاق هذا المحل. قول لهم مرحبا بكم. عجبك المحل ولا ما عجبك تاعنا؟ لا لا قدمي هنا وهضري يسمعوك. ما شاء الله، استقبال ولا سلعه ولا كلش. يا merci merci beaucoup اختي العزيزة، يعطيك الصحة. Bon فيما يخص ال fourrure نقول لهم راه مازال هذا الموديل كيما راكم تشوفوا، تاع 700، اللي قلت لكم 700 وحاجه جملة، وانا حطيته لكم ب 580 هذا الموديل. نتاسف خلصوا les couleurs، بقات غير هاد la couleur، ولكن الحمد والشكر لله. الاسبوع هذا ان شاء الله يزيد يدخل وراح يبقى في نفس السعر تاع 580. هذا كانت الاخت درك تسال فيا على كلمتني قالت لي خويا واش مازال ال fourrure، نقول لها مازال هذا le modèle ب 580، مازالت هذا اللون، مازال اللون هذا وهذا وهذا 580، هادو ثلاثة، هذا 480، مازالت la couleur هذه، مازالت ال marron تاعو ومازالت ال noir. ما عليكم غير رجوا لانه هذا واش بقى، الكارط اللي جبناهم الكامل البارح خلصوا، هذا واش بقى. Double face اللي كانت هنا ال vert الله اعلم خلصت. C'est bon. عندكم هاد le modèle اللي جبناه اليوم جدد، من بعد ان شاء الله تشوفوا على العارضة ب 480، حاجة top و classe باذن الله تعالى. نروحوا في ال côté هذا اللي هنا، الله نحكمكم واحد. Pull رمزي، شو ال pull كيف خليتوه؟ شوف ال pull اللي دخل اليوم هو لا غالب عدلوا مع الزباين، راكم على بالكم، هزوا هزوا هزوا. Les modèles الحمد لله لله، موديلات top، موديلات tendance، موديلات في القمه كيما راكم تشوفوا كامل style ب 250 الف. درنا لكم هذه الجهة كلها pull. شحال هاد les manteaux هايلين اختي العزيزة، اسالوا على المباشر نجاوبكم. Les manteaux اللي كنت درك نصور فيهم كاشمير كامل، ما زلتوا تشوفوا الغاشي راهو في المحل الحمد لله. قلنا لكم محل جلال Lifestyle هي الافضل بالتوفيق تاع الله سبحانه، وهي الاجمل لانها كل نهار تحط جديد، ولانه كل نهار عندنا موديلات tendance وجدد، والاسعار bien sûr ومن غير منافس يعني. الحمد لله هذا كله توفيق من عند الله. La couleur تشبه لبعضها. Les couleurs هادو تاع les pulls كامل راني حطيتهم لكم دركا، بيبليتهم تقريبا عندهم نصف ساعة او اكثر او ساعة. Les modèles كامل راهم جاهزين ب 250. جون دو شيب اختي العزيزة، مازالوا عندنا les modèles، les couleurs كامل راهم جاهزين. شوفوا la couleur bleue هذه تتكلم بضاعة كلها ايطالية راكم تشوفوا فيها 100%، سعرها 250. وعندنا سعر الجملة bien sûr اللي يجي نحسبوا له 220 في جملة، 250 détail. مخلين la marge للجماعة اللي راهم معنا. كذلك هذا الموديل من بعد تشوفوا على العارضة جا top و classe classe، والله من المفروض بارطاجيته لكم. كذلك هذا بارطاجيته لكم، موديل يتكلم بضاعة فرنسية بالقدر، voilà ها ال code بالقدر. شوفوا الالوان اللي فيها، الوان رائعة. J'aime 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 partagez، لازم طلعوا لنا، لازم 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 خليوا الناس تكتشف هذا المحل الجميل او محل جلال Lifestyle او شركة جلال Lifestyle. كذلك عندنا هذا ال chemisier راهي مدايره حاله مطروحة classe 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 في الحقيقة. هذا واش بقى، خلصت هذا واش بقى. عندنا هذا la veste jean وتجي من تحت مطروحة، هذه ان شاء الله بعد ساعة او ساعة ونصف راح نطلق لكم تشوفوها ب les photos باذن الله تعالى، لانه قاسمين رواحنا مجموعة ديال live ومجموعة تصور، وكل واحد يعني حاكم شغله. ال pull هذا دائما نركزوا عليه، ها هو. voilà، الاسعار في القمه، ربي يكون معك. شكرا اختي العزيزه، شكرا لكم جميعا. هذا ال pull ثاني هايل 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 هايل، top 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 top، يعني موديلات ما تلقاوش خير. الناس اللي سالتنا على الموديل هذا من قبل، بنات، قال لك جلال خويا جينا وما لقيناهش. هذا اللي يتهز من القدام، هذا هام les couleurs وهام les couleurs ثاني هنايا، الالوان تاعو كامل راها موجوده. ما عليكم غير تزورونا. تفضلوا تفضلوا اختي العزيزه، وشوفوا المحلات وتاكدوا. واش رايكم في البضاعة قبل ما تحركوا؟ تكلمي تكلمي، صوت. مليحة بزاف. بزاف، وانتيا؟ مليحة بزاف، نفس الكلمه. bon، نروحوا لكم la veste classique واللي هي زارا، اللي راها في الموضة وداخت داخت بها انا بزاف بزاف في السوق. الحمد والشكر لله. موديلات قمه، اسعار ما عندي واش نقول لكم، ما شاء الله، 360 طويلة القصيرة وكل بلا doublure باش تشوفوها بلي راها original، ماشي هذيك الخفيفه، لا، هذه حاجة original و classe. السومه برك عند جلال لايف ستايل ما توليش original. شون دي شيب هذا اللي جاي في الجوردن هو موجود وبسعر هايل، 390 الف. les couleurs تاعو trois couleurs، blanc، noir و beige. نروح لكم لل doudoune. اي هنايا عندنا double face، هذه موجوده. ال vert اللي راها في الموضة كاينه. شوفوا زي ما تجي من هنايا imperméable، وكي تقلبيها اختي العزيزة تلقيها fourrure. هاي هنايا top و classe كذلك. هذه السعر هذا ما كانش سعر المنامة هذا، voilà، لانه pull يدير 300، 320 ولا 420، فحنا عاطينكم veste تلبسيها اختي العزيزة تدفي بها ب 480. شوفوا la couleur اللي في ال rouge، tendance على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر على الاخر. شوفوا شوفوا، classe top، اسعار 480 ما تلقاوها في حتى بلاصه. وانا متاكد باللي هذه المجموعة تاع الجملة اللي راهم يشوفوا في ال live على بالهم بلي دار 620 الف. نقول لهم في محلات جلال لايف ستايل بالتوفيق تاع الله سبحانه غير ب 480. في هذه كذلك قمه، بعد لكم تشوفوها، هذه تشوفوها فخامة على الاخر على الاخر، classe top. واش نقول لكم، موضة على الاخر على الاخر على الاخر. اللي راهم يعيطوا لنا ينتظروا شوية لاني على المباشر، نكمل فقط ونعاود نرجع نكلمكم ان شاء الله. bon، عندنا هذه les couleurs فيها 480. هاي هنايا عندنا هذه جبناها جديدة 480، هذه 280، 280، 200، يعني اسعار هايله. يعني باش تلقى انت veste كيما هكا ب 280 اختي ما نساي، ما كانش. حنا موجودة في محلات جلال لايف ستايل. هذه كذلك 280، ال oversize 460 الف كيما راكم تشوفوا. هاي هنايا عندكم هذه double face، هذه الجديدة دخلت كذلك اليوم ب 480 الف. عندكم ال gilet هذا ب 460 الف. وشنو ال premier choix؟ كاين تاع 380 وكاين تاع double face. هاي حبه رشاد، اساس نديوها حطها في نفتشوا عليها الناس. هذه كعبه تخلفت ما شافوهاش. هاي الفوق شوفوا هذا ال deuxième couleur تاع هذه ال noir، هايلة هايلة هايله. j'aime j'aime partager j'aime partager، classe، deux couleurs قمه. نخلي لكم هكذا، على بالي الناس يدير في capture وتشوف، capturer وشوفوا الموديلات. باذن الله تعالى تجيو غير المحل تلقاهم مباشرة جاهزين وواجدين ان شاء الله. جوزي جوزي اختي العزيزه، عسنا نفوت لك من هنا. عايش اختي الغاليه، عايشك. bon ها bien sûr كلشي جديد مال العزيزه، عايشك. جوزو جوزو، مرحبا بكم، تفضلوا تفضلوا، تفضل خويا العزيز، تفضلوا. voilà، كل الموديلات اللي في المحل جديدة جديده، كل شيء جديد، كل شيء. التريكو اللي كنتو تشوفوا فيه الرام هاو تبقى. شوفوا ال style هذا، حاله حاله حاله، ستيريه كبيره. pull هذا 250 كذلك، هذا ثاني في موضة على الاخر. شوفوا style تاعو 250، les couleurs كامل جاهزين. j'aime partager j'aime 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 j'aime، طلعوا الصفحه، خليو الناس تشوف، خليو الناس تعرف المحل وتكتشفوا. كذلك هذه الموديلات اللي هنا 250، هذا ما نحكي لكمش، قمة قمة قمه. شوفوا شاعل وحده، ها ضاوي ضاوي، غير ب 200. حكم رمزي 250 الف، حطه حطه top. j'aime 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 partager. ما عجبتنيش 118 vues، لا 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 لا، حنا اكثر، حنا من المفروض ملايين ملايين يعني. voilà، هذا شوفوا ظهروا زيمه، الخدمه، la finition، الالوان اللي في الموضة كامل عندي. شوف هادو اللي هنا وما زالت الوان، هاي هنا وينهم؟ هام هنا، شوفوا الالوان كامل جاهزين. شوف ال marron، ال blanc، ال noir، ال beige، ال rose bébé، ال bleu roi، ال vert bouteille، ال rouge، كامل راهم هنا، كامل كامل. نتوما اللي ما كانش. هذا كذلك هايل، هذا يجي bâton هكذا، لبستو bâton ويتلبس genre col roulé، حاجة top و classe classe، اناقة كبيرة كبيره. مرحبا بكل الاعزاء، كل الاحباء، كل متتبعين صفحاتنا. عسنا نهربوا لكم من هنا. كذلك عندنا les pantalons، presque les modèles جديد كامل راهم عندنا، كل الموديلات موجوده، موديلات يعني قمه، موديلات top تاع les pantalons غير 180. صدق الله العلي العظيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. صلاة القائمة محمد الفضيلة المغفرة مقام محمد إنك ربي لا تخلف الميعاد. سلام مرة أخرى على الأعزاء والأحباء من محلات جلال لايف ستايل بولاية قسنطينة، المركز التجاري الريتاج مول. آخر الموديلات لشتاء 2023 درنا لهم 250,000 classe، على بالك classe classe. شتي هذوك les couleurs تاعها من كامل. ايه متعه même في اللبسه، حاجة باذن الله تعالى حطها باذن الله. j'aime، partager، ماذا بينا تنشطوا معنا الصفحة، تنشطوا لنا البرامج تاعنا، ماذا بينا نكونوا من الاوائل والسباقين. ونعم نعم ولما لا، احنا الاولين باذن الله تعالى. ندخلوا في les produits وندخلوا في السلع، اسعار اقل من الجملة، اسعار صادمه. يعني الحمد والشكر لله، بالتوفيق تاع الله كله تمام وكله مليح وكله classe باذن الله تعالى. ما عليكم غير تكثرونا من ال j'aime، partager، تعاونونا على الاقل بهذه التقنية باش الصفحة تتعرف وتتشهر اكثر واكثر. نرجعكم لل pull كما راكم تشوفوا. ايش هذا الموديل عندنا اللي يجي هكذا voilà بال col، وعندنا موديل اخر يجي متلوق هكذا voilà. ها هنايا موديلات جدد، كل شيء جديد voilà. اذا اعزائنا احبائنا، مرحبا بكم. المحل مفتوح دائما من الساعة 9 صباحا او 9:30 صباحا الى غاية الساعة 9 ليلا. هنا في قسنطينة، المركز التجاري الريتاج مول. ما عليكم غير تشرفونا، ما عليكم غير تزورونا المحل محلكم. مرحبا بالجميع والف تحية والف سلام.